السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. هاد السلسلة اللي غادي نبدا غادي نحاول نشرح فيها الرومون تاع لا بواط ميرداي. في الأولى كنت نقول بزاف تاع الناس خصكم تقراو الرومون خصكم تقراو الرومون، ولكن نسيت واحد الحاجة، وهي ماشي أن كاع الناس تقدر تشد الرومون وتقراه وتفهم كاع الكلمات، ولا ما تفهمش واخا غير 50%. الله يحسن العوان، الناس ناقصة في الفرنسي. الور غادي حاولت انني نلقى شي فكره انه باش نقدر نقرا الرومو او ميم طو بنادم هكا كيما نقولوا يتبع معايا بحال اللي راه يقرا حتى هو. ولقيت هذه الايدي، غادي نحاول نشرح لكم الرومو على بركه الله. بسم الله على بركه الله، نبدا. لو شابيتر 1. لو سوار، في المساء، كون توس دور، عندما ينام الجميع. لي ريش دون لور شود كوفرتور، الاغنياء في اغطيتهم، في الأغطية نتاعهم الدافئة. لي بوفر سور لي مارش دي بوتيك. لي بوفر كينعسوا في كيما نقولوا دوك العتبات نتاع الحوانت، ولا وسو لي بورش دو بالي دي بالي، ولا تحت القصور تاع الأغنياء. موا جو نو دور با، جو سونج ا ما سوليتود. أنا ما كنعس، كنفكر في الوحدة ديالي. اي جون سون تو لو بوا، وكنحس بها ثقيلة. ما سوليتود نداز باديير. لا سوليتود نتاع ما سوليتود يعني ماشي غير جات البارح، يعني راها معايا من الصور. هادشي اللي بغا يقول لنا. جو فوا، كنشوف au fond d'une impasse، في واحد العمق تاع واحد الدرب. كل سولاي نو فيزيت جامي، اللي الشمس ما كتزوروش نهائيا. ان بوتي غارسون دي سيزون، واحد الولد عنده 6 سنين. دريسي ان بياج بور اترابي ان موانو. دريسي كيصاوب ان بياج فخ بور اترابي ان موانو، باش اترابي يصطاد ان موانو عصفور. مي لو موانو نو فيان جامي، ولكن العصفور كاع ما جاش. Il désire tant ce petit moineau. كيعجبو بزاف هاد لو موانو. Il ne le mangera pas. ما باغيش يعذبو. ما باغيش ياكلو. Il ne mangera pas. Il ne le martyrisera pas. ما باغيش يعذبو. واحد الحاجة، نتمنى تشدوا واحد الكراسة هكا. ديك ما غادي تشدوا لا روم ولا والو، غادي تقراو معايا. يوم ما يمكنش ما يدير حتى حاجة. شد واحد الكراسة، كتسمعني شرحت شي كلمة ما فيها بالو، دير بوست، تكتب الكلمة بالشرح ديالها وتكمل. باش هكا يكون عندك واحد الكراسة فيها بزاف تاع المصطلحات، وتبقى تقراها يوميا يوميا يوميا، وتلقى راسك عندك بزاف تاع الباجاج ما يجي من الامتحان ان شاء الله. كملوا. il veut il veut il veut il veut en faire son compagnon. بغا يديرو الصديق ديالو. لي بيي نو، الاقدام حافيه. sur la terre humide، على الارض الرطبه، كما نقولوا منفخه. il court، عفوا. il court jusqu'au bout de la ruelle، كيجري حتى لو بو دو لا ruelle، حتى القنت ديال الدرب. pour voir passer les ânes، باش يشوف لي زان الحمير، حاشاكم فايتين. اي روفيان ساسوار، ويولي عاوتاني يجلس سور لو با دو لا ميزون، على العتبه ديال الدار. اي اتوندغ لاريفي دو موانو كي نو فيان با، ويعاود يولي يستنى داك الزاوج يجي، ولكن الزاوج ما جاش. لو سوار، il rentre، في المساء كيدخل. لو كور غرو، كيف نقولوا مجروح، بغيزي، غرو. et les yeux rougis والعينين حمر. balançant au bout de son petit bras، يلعب بيديه un piège en fil de cuivre، واحد الفخ نتاع لو كويفر، نتاع النحاس. نتمنى تكونوا تفهموا. نكملوا. nous habitions دار، بدا يوصف لنا. nous habitions دار الشوافة، كنا نسكنوا في دار الشوافة. la maison de la la maison de la voyante كما نقولوا الشوافة هكا. Effectivement، وبالضبط au rez-de-chaussée، كما نقولوا في السفلي. habiter une voyante de grande réputation، كتسكن تما واحد الشوافة شهورة. grande réputation، شهرة. réputation، سمعة، شهرة. des quartiers les plus éloignés، des femmes de toutes les conditions venaient la consulter. في الأحياء البعيدة جدا، واحد يعني النساء من جميع الفئات، جميع الأعمار venaient la consulter. éloigné قلنا بعيدة، و la consulter يعني يشاور. venez la consulter. elle était voyante، كانت كما نقولوا شوافة، et quelque peu sorcière، كما نقولوا شوافة وكتميل للسحر. sorcière ساحرة، مصطلح زين. adepte de la confrérie de قناوة، جاي من دوك تاع القناوة، كاينين في مراكش بزاف. et s'offrait une fois par mois، كتعرض
مرة في الشهر une séance de musique et de danse nègre واحد كيما نقولوا واحد الحصة تاع الرقص وتاع الأغاني وذاك الرقص تاع دوك الناس الخمريين الكحل فهمت الكحل des nuages de benjoin en plus المهم هنايا du nuage الدخان الضباب de benjoin البخور emplissé تملأ la maison كتعمر الدار et les crotales et les gombrins nous empêchent de dormir هادو بحال دوك الادوات تاع الرقص تاع عند قناوه هكا كل واحد بحال ديك مانيش عارف كيقولهم بالدارجه المهم تاع الدقه المراكشيه هكا يقدر نقولوا qui nous empêchait تمنع de dormir toute la nuit اللي ما كتخليناش نعسو toute la nuit je ne comprenais rien au rituel compliqué ما كنفهم والو في هذا الطقس المعقد rituel طقس مصطلح تقدروا تحتاجوه rituel طقس طقوس compliqué معقد que qui se déroulait au rez-de-chaussée اللي راه يصرى في الريد-شوسي في السفلي dans notre fenêtre du deuxième étage كيما نقولوا de notre fenêtre du deuxième étage دابا سيدي محمد كيسكن في الدوزيام ايطاج واحد الفيديو راني درتو كنهضر فيه على البيرسوناج برينسيبال تاع لا بواط ميرفي وراه بالضبط فيهم فين كانوا يسكنوا فين يعني كيما نقولوا باش تفهموا مزيان قلنا لتحت كتسكن الشوافه تحت كيما نقولوا في السفلي والفوق بروميير ايطاج كتسكن زينب وباها وامها رحمه ودريس والفوق يعني دوزيام ايطاج كيسكن سيدي محمد وباه وامو وكما نقولوا داك دوزيام ايطاج قاسمينو مع لاله فاطمه وراجلها de notre fenêtre du deuxième étage, je distinguais au ميز à travers la fumée, من خلال الدخان, la fumée, الدخان, des aromates, à travers la fumée, des aromates كما نقولوا دخان الروائح ودوك البخور ودوك الروينه اللي رانا تما لي سيلويت جيستيكولي لي سيلويت كما نقولوا هما الضلوله الضل تاع بنادم اللي يكون جيستيكولي تتحرك بسرعه elle faisait teinter leur instrument. Elle faisait teinter leur instrument bizarre. كيما نقولوا تانتي يبنترو لوغ انسترومون بيزار دوك الادوات نتاعهم ديك اللي قلنا كيشطحوا بهم وداك الشيء جونطوندي دي يويو كنسمعوا زغاريد لي روب ايتي طونطو بلو سيال لي روب كيما نقولوا ديك الكسوه تاع هكا لي روب تاع النساء ايتي طونطو بلو سيال كيما شي مرات يعني بحال الكولور تاع السماء طونطو روج سون روج يعني احمر السون كيما نقولوا الدم كيما نقولوا احمر فونسي بحال الدم بارفوا دان جون فلامبويون وشي مرات صفر فلامبويو كيما نقولوا ناصح les lendemains de ces fêtes étaient les lendemains de ces fêtes الغد اللي نتاع هاد الحفلات اللي كانت دير étaient des jours كانوا كيكونوا ايام كئيبه plus triste حزينه et plus gris ورا ماضيه كل jour ordinaire ماشي كيما الايام العاديه je me levais de bonne heure كنفيق بكري باش نمشي pour aller au المسجد école coranique كان يحفظ القرآن situé à 2 pas de la maison كما نقولوا situé يوجد à 2 pas de la maison يعني ماشي بعيد بزاف les bruits de la nuit ضجيج الليل roulé كيدور encore dans ma tête باقي كيدور في الراس ديالي l'odeur الرائحة de bon joint et de l'encens m'enivrait لودور هي الرائحه الجوان قلنا هو بحال داك الشيء ديال البخور وداك الروينه اي لونسون مونيفري كما نقولوا دوخني autour de moi حولي autour de moi رودي لي جنون كيدوروا الجنون لي ديمون نوار لي ديمون نوار الشياطين السوداء ايفوكي بار لا سورسيير اللي كما نقولوا نوضتهم السورسيير الساحره اي سي زامي افي هي ودوك الناس ديال اللي راهم معاها نتاع اللي راهم يديروا داك الشطيح وداك الشيء افيك اون فرينيزي واحد كيتو اون فرينيزي واحد نوبه كيما نقولوا بحال نقول لك جاتو نوبه هلع ولا نوبه صرع ولا بحال هكا اون فرينيزي كيتوشي او ديلير اللي كتوصل حتى للهذيان مانيش عارف يمكن دوك تاع الزاويه يديروها ولا جو سي با ما عنديش ايدي ولكن المهم حنا اللي فهمنا الكلمه فرينيزي هي نوبه والديلير هو الهذيان جو سونتي لي جنون نحس جو سونتي لي جنون مفرولي
de leurs doigts brûlants. حسيت بالجنون me frôler يقيسوني يلمسونني de leurs doigts brûlants بالأصابع ديالهم الحارقة. J'entendais leur rire comme par les nuits d'orage. كنسمع الضحكات ديالهم par comme par les nuits d'orage بحال كيما نقولوا راه واحد الليل والعاصفة وداك الشيء يعني الصوت تاعهم مسموع عندي بزاف. Orage عاصفة orage عاصفة. Mes index dans les oreilles بصباعي بلا بهم ودنيا. Je criais وكنزقي أصرخ les versets tracés sur ma planchette. Les versets هي الآيات القرآنية tracés اللي مكتوبة sur ma planchette ديك اللوحة اللي كانوا يحفظوا بها بكري avec un accent de désespoir مع واحد النبرة تاع كيما نقولوا désespoir خيبة الأمل ولا بحال هكا. هو بدا يوصف لنا السكان ديال الدار. Les deux pièces de rez-de-chaussée étaient occupées par la chouafa principale locataire. Les deux pièces قلنا تحت كما نقولوا الريد-شوسي كانت ساكنه فيه الشوافه واللي هي كما نقولوا مولات الدار. Au premier étage au premier étage habité قلنا في البروميير étage كيسكن دريس العواد et sa femme رحمه ومرته رحمه et leur fille d'un nom plus âgé que moi وبنتهم اللي كبيره عليا بعام سميتها زينب. انا ما تذكرهاش بس غادي نولي نذكرها. Elle s'appelait Zineb. Elle s'appelait Zineb et je ne l'aimais pas. ما كنتش نحملها. Toute cette famille disposait d'une seule pièce. كاع العائله كتسكن في une seule pièce. كما نقولوا عندهم غير بيته ساكنين فيها. رحمه تيزي لا كويزين sur le palier. رحمه كطيب كيف نقولوا غير في الدروج ما عندهاش حتى كوزينه مسكينه. Nous partagions avec Fatwa Al-Bizziwiya le deuxième étage. يعني عشان ندير هكا باش تعرفوا فين راني باش ما تتلفوش. Nous partagions avec Fatma Al-Bizziwiya le deuxième étage. الطابق الثاني كنقسموه حنا وفاطمه البزيويه. Nos deux fenêtres faisaient VAV. السراجم ديالنا جايين كيما نقولوا سرجم اون فاصل الشرجم. اي دون بحال دوك تشوف هكا لي زوتيل تلقاو بحال هذا كيما نقولوا بني قديم فيه بحال هكا. Et donné sur le vis-à-vis et donné sur le patio. قلنا الباسيو هو هذاك بحال ديال الدروج. un vieux patio dont les carreaux avaient depuis longtemps لا عفوا الباسيو هو ماشي بحال الزليج. un vieux patio dont les carreaux والمربعات نتاعو avaient depuis longtemps perdu leur émaux فقدوا اللون ديالها وداك الزواق ديالها de couleur et qui paraissait pavé de briques ولا يبان غير بحال الياجور. Elle était toutes les jours lavée كما نقولوا لافي كانوا يتغسلوا كل نهار كانوا يتغسلوا à grande eau واحد الكميه كبيره نتاع الماء افخوتي ويتحكوا او بالي دو دوم. بالي هي الشطابه والدوم هو داك الدوم اللي واحد بحال كان بكري كانوا الشطابات ديال الدوم وحورش على اساس سيدي زعما لي جنون ايمي لا بروبروتي لحقاش الجنون كيبغيو النقاوه. Les clients de la Chouafa, الزبناء ديال الشوافة avaient dès l'entrée une bonne impression. غير كيدخلوا كيجيهم واحد الانطباع جيد. impression de نتيتي كيما نقولوا النظافة. impression انطباع. نتيتي نظافة. et de paix سلام qui invitait à l'abandon. l'abandon الوفرة زعما الخير كاين. aux confidences والثقة. autant d'éléments qui aidaient la voyante à dévoiler plus serment l'avenir. بزاف تاع العوامل autant d'éléments qui aidaient اللي كيعاونوا الشوافه à dévoiler تكشف كما نقولوا تقول لنا واش راه اعوذ بالله يعني استغفر الله بحال الشرك. المهم خطينا باش نحكموا عليهم حنايا رانا نقراوهم. à dévoiler plus sûrement l'avenir زعما تعرف شنو راه جايب لهم l'avenir. بكري كالجهل بزاف للاسف. Il n'avait pas de clients tous les jours. ما كانوش كيجي. Il n'y avait pas de clientes tous les jours. ما كانوش يجيو عندها زبناء كل نهار. Aussi inexplicable que cela puisse paraître. هادشي inexplicable كما نقولوا غير مفهوم. il y avait la mort de saison. كان عندها بحال اللي كما نقولوا الكساد بحال مثلا فاش تمشي للسعيديه. ما حنا عندنا السعيديه هنايا فتمشي للبحر كما نقولوا في المشتى كتكون دعوه يعني كترف هكا واخا نقولوا في الويكاند يكون عامر ولكن في السيمانه كيكون الدعوه خاويه.
هذاك هو كيما نقولوا لو مورت لا مورت سيزون، دعوه ميته. on ne pouvait en prévoir l'époque. prévoir كيما نقولوا نتنبؤوا الفتره، كانت تتنبأ بالفتره ليبوك، الفتره يعني تاع لا مورت سيزون. بريسكومون فجأة، بريسكومون فجأة مصطلح زين ماذا بكم تكتبوه. لي فام سي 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 توقف، سي سي توقف. لي فام يعني النساء توقفنا دافوار ريكور ا دي فيلتر دامور، ما بقاوش باغيين كيما نقولوا دي فيلتر دامور، وصفات الحب. راك عارف كاين الناس كانت كيت المراه ما تزوجش تمشي تقول لها ودي اش مانيش نتزوج، بغيت هذه بغيت هذه، ولا راجلها راه ما بقاش يبغيها وبقى زعفان عليها بغى يتزوج عليها، كانت تحل لهم هذه المشاكل بين قوسين. se préoccuper moins de leur avenir. النساء كيما نقولوا في ديك الفتره نتاع لا مورت سيزون بحال اللي ما كيبقاوش باغيين وصفات الحب، ما كيبقى بريوكيبي كيما نقولوا ما بقاوش يهتموا بزاف بالمستقبل ديالهم. نو سو بليني، ما بقاوش يشكيو بلو دولور دولور دي غا، ما بقاوش يشكيو بالالام دولور الام لي غا دي غا، الكلى الام الكلى الجناب، الجناب كيما نقولوا دي زوموبلات. لي زوموبلات بحال الكتوفه الكتاف تاع بنادم او جي فونتر ولا الكرش. اوكان ديمون نو، اوكان حتى الشيطان ما راه كيما نقولوا يعذبهم تورمونتي، كيما نقولوا يبرزطهم يعذبهم. اذا هذا هو كيما نقولوا الجزء الاول من الشابيتر الاول من لا بواط ميرفاي. حاولت نشرح فيه الرومو. نتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو في المجموعات وفي الجروبات باش هكا يوصل بزاف تاع التلاميذ وهذا الشيء اللي كاين. نتمنى لكم التوفيق، وان شاء الله كاع تجيبوا نقاط مزيانين والله يسهل على الجميع.